بينما يحتفل جميع الناس حول العالم في رأس السنة الميلادية بطقوس اعتيادية تكاد تكون شبه موحدة، تتمثل في الاجتماع مع الأهل والأصدقاء وإشعال الألعاب النارية، يحتفل سكان أمريكا اللاتينية كالإكوادور وكولومبيا وفنزويلا والمكسيك وبيرو بطريقة مختلفة، حيث يقيم سكان هذه المنطقة طقساً غريباً ذا رمزية عميقة. يدعى هذا الطقس باسم حرق السيد القديم. يقوم هذا الطقس على حرق الدمى، ويرجع أصل هذا التقليد إلى القرن التاسع عشر، بحسب ما تذكر الروايات التاريخية أنه بدأ في الإكوادور، وتحديداً في مدينة غواياكيل، حينما انتشر وباء الحمى الصفراء سنة 1895، حيث بدأ الناس بجمع ملابس الموتى ووضعها في دمى من القش، ومن ثم يقومون بحرقها، اعتقاداً منهم أنها تطهر الهواء من المرض وتطرد الأرواح الشريرة. أما في العصر الحالي أصبحت هذه الدمية تحمل دلالات رمزية سلبية، فهي تمثل كل ما هو سلبي من العام الماضي، من أحزان وخيانات وفشل وحظ سيء، ليس على الصعيد الشخصي فقط، بل على الصعيد السياسي والاقتصادي أيضاً. تبدأ الاستعدادات لهذه الليلة قبل أسابيع منها، حيث تتشارك العائلات والجيران في صناعة الدمى. في الطريقة التقليدية عادة تتم صناعة الدمى من الملابس القديمة، فيتم إلباسها قميصاً وبنطالاً قديمين، وغالباً ما يتم حشوها بالقش أو نشارة الخشب أو ورق الصحائف. ومع تطور العصر تحول الأمر حديثاً إلى صناعة تنافسية ضخمة، حيث تكتظ الأسواق بالدمى، وغالباً ما تكون هذه الدمى لشخصيات مشهورة كالشخصيات السياسية المكروهة أو لاعبي كرة القدم الذين لم يقوموا بأداء جيد ومرضٍ. بعد أن تتم صناعة الدمى يمر الطقس بمرحلة كوميدية، حيث يتم كتابة وصية ساخرة على لسان الدمية، أي السيد القديم. في هذه الوصية يورث فيها أخطاءه وعيوبه إلى أفراد عائلته، فتقرأ هذه الوصية في منتصف الليل قبل حرق الدمية وسط ضحكات الجميع. ولا يقف الطقس الكوميدي إلى هذا الحد، فنجد بعض الرجال يتنكرون بملابس نسائية سوداء يمثلون دور أرامل السيد القديم الراحل، فيقفون في الشارع ويوقفون سيارات المارة، ويبدأون بالبكاء بطريقة كوميدية، ثم يطلبون المال لشراء الوقود لحرق زوجهم الراحل. وعند 8 أو 9 مساء يبدأ الناس بإخراج الدمى ووضعها أمام المنازل، فكأنما هذه الدمى أشخاص حقيقيون يودعون الحي. وعند اقتراب منتصف الليل يخرج الناس الدمى إلى الشوارع ويبدأون بسكب الوقود عليها، وعند 12:00 ليلاً تبدأ جميع الدمى بالاشتعال في نفس اللحظة. من ثم يبدأ الناس وخاصة الشباب بالقفز فوق النار المشتعلة 3 مرات، معتقدين أن هذا يبعد عنهم ما تبقى من الحظ السيء من العام الماضي، بل ويمنحهم الحظ السعيد. عندما درس علماء الاجتماع هذا الطقس وحللوا بعده الاجتماعي والنفسي، وجدوا أنه يمثل علاجاً نفسياً جماعياً، حيث يفرغ الشعب الغضب من الأوضاع الاقتصادية والسياسية عن طريق هذه الدمى، فيبدأون عامهم الجديد بمعنويات مرتفعة وأمل متجدد وسط تضامن أسري واجتماعي. أخبرني في خانة التعليقات، هل سمعت عن هذا الطقس من قبل أو سمعت شيئاً مقارباً منه؟